الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت اهدنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك أن تنصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين في المسجد الأقصى وغزة يا رب العالمين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا فإنك يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم إنا نستودعك غزة وأهلها رجالها ونساءها وأطفالها. اللهم احفظهم بحفظك وارعهم برعايتك. اللهم احرسهم
بعينك التي لا تنام واكنفهم بكنفك الذي لا يضام. اللهم تقبل شهداءهم وداو جرحاهم واشف مرضاهم وشد أسرهم واجبر كسرهم وسدد رميهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك باليهود المفسدين. اللهم إنهم قد فسدوا في الأرض وعلوا علوا كبيرا. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، أرنا فيهم عجائب قدرتك، أرنا فيهم يوما أسودا كيوم عاد وثمود. اللهم منزل الكتاب مجري السحاب هازم الأحزاب، اللهم اهزمهم ومزقهم شر ممزق يا قوي يا عزيز. اللهم طهر المسجد الأقصى من دنسهم، اللهم طهر المسجد الأقصى من دنسهم. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى يا رب العالمين. اللهم اجمع شمل المسلمين ووحد كلمتهم واجعلهم على عدوك وعدوهم ظاهرين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر بفضلك ديننا وأهلك الكفرة أعداءنا وأمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه